اللهم صل على النبي. اربع انواع حلا بدون فرن ولا ثلاجه. يلا بينا. كرات البسكوت، بسكوت مطحون، كاكاو، نسكافيه، قشطه، حليب مكثف، ونخلط ونشكلها كرات. كرات التمر، معجون تمر، حليب محموس، بسكوت مطحون، هيل وقرفه، زبدة وقشطه، ونخلط ونشكلها كرات ونغلفها بسمسم او سمسم محمص. كرات جوز الهند، سكر وحليب وزبده وجوز هند وفانيلا، نضيف عليهم حليب سائل، وعلى النار دقيقة يمتزجوا المكونات. نحشيها لوز ونشكلها كره ونغطيها بجوز الهند. كرات ال corn، ندوب شوكولاتة بالكراميل مع زبدة في حمام مائي، نضيف عليها رقائق الذرة، اختياري ملعقة عسل، ونخلط ونشكلها كرات. كرات البسكوت تزينوه باي شيء تحبوه، انا زينته بال pistachio وجهزت يا سيدي. نقول بسم الله. هذه بالتمر مرة لذيذة. والله لو عندكم عزومة ومستعجلين ما لكم غير هذه الحلويات. الحلو فيه مكوناته متوفرة في كل بيت، ما لكم عذر.